السلام عليكم خوت. المهم هذا اول فيديو غيكون غادي نديرو من هذا النوع ديال les puzzles ديال الافلام. كاينين بزاف ديال الانواع، mais انا غنبدا بهذه كتعجبني بزاف. هذه حيت البازل الاولى اللي غندير في هذا ال site. المهم سميتو Cine2Nerdle، ياك. غادي ندير وحده randomly. ها هما كاينين 148 وحده في هذا ال reversal. غادي ندير وحده randomly وغادي نحلها، نشوف، نتمنى نحلها في المحاولة الاولى الا قدرت. المهم حيت كيعطوك 15 move ما خصكش تفوتهم. Okay. Okay، شنو فيها هادي؟ Donc عندنا كما كتشوفوا عندنا 5 ديال les thèmes. يقدر يكون هاد الافلام 4 ديال الافلام كيجمعوا لينا واحد الممثل، ولا كيجمعوا لنا شي مخرج، ولا كيجمعوا لنا شي حاجة، شي نوع ديال الافلام حنا خصنا نعرفوهم. Donc دابا هنايا اللي كيبان ليا هنايا من النظرة الاولى كيبان ليا، بانت ليا book مكتوبة بزاف book في العنوان. كاين Green Book، كاين The Book Thief، كاين The Jungle Book، وكاين The Notebook. Donc انا غادي نحاول نموفي هذه هنا. ملي كتموفي شي، ملي كتحرك شي وحده وكتجمع 3 كيكونوا صحاح، كيتشعلوا بحال هكا بالصفر باش كيبينوا لك باللي. المهم غادي مع غنلعب مع غتفهموا. Donc هذا ال Jungle Book ملي غنكملوها هنا، ها هي كملناها. قال لك ال thème الاول فيه book in title باينة. وهذه عطات من Inside Man، Panic Room، Taxi Driver. هادو فيهم ممثلة جودي فاستر الا عرفتوها، كاينه في تابت Silence of the Lambs. كنظن هو اللي غيكون. بلاتي نشوف La Vie en rose، Soul، Magnolia. هو الفيلم ديالها الرابع. يعني انايا غادي نحاول نحرك هادو هنا حسن ونطلع هادي هنا. هي عطاتني واحد، تحلات شي حاجة الفوق، La Vie en rose، Driving Miss Daisy، Magnolia. ما عرفتش شنو اللي كيجمع هاد الافلام 3. هما انواع ديال الورود هنايا. كاينه ماغنوليا واحد النوع، daisy، وكاين rose. يعني خاصنا شي كلمة داليا حتى هي كنظن هذا نوع ديال الورود. Donc هذا غنقلب هنا، ما تقلبهاش نقلبوها. الا شفتو غادي تبان لك هنا flowers in title، النوع اللي باللون الاحمر، جودي فاستر. وهذه تجمعات تصوبات راسها، The Amazing Spider-Man، Saw، Collateral، Horrible Bosses. هادو فيهم جيمي فوكس. يعني دابا هنا كيبقى لينا thème واحد، كيبقى لنا thème واحد اللي هو الاخر الخامس. هاد ال thème كيكون vertical، ما كيكونش بحال مثلا horizontal بحال هاد الثلاث، هاد الربعه هادو كيكون فيه فيلم من كل لون. يعني انا خصني نعرف هاد الفيلم هذا، خصني نعرف هاد ال thème ماشي الفيلم. هما راه 4 الافلام كيجمعوا thème واحد. Donc هنا فين كتكون شوية قاصحة القضية، هنا فين خصني نفكر شوية. Collateral، Taxi Driver، Panic Room، Inside Man، Jungle Book، Book Thief، Notebook، Green Book. شنو دار هنا؟ دار شي ممثل، دار جوج الممثلين، جودي فورستر وجيمي فوكس. ما كنظنش انه غيزيد الفيلم، يزيد الفيلم الخامس، الممثل الثالث. المهم هذه البازل رقم 59. انا غنحط ال lien ديالها اللي بغى يصاوبها قبل ما يبدا، وانا دابا درتها ماشي مشكل، المرة الجاية ان شاء الله قبل ما نجاوب غادي نحط ال lien. نوقف حدايا واحد ال PC، واحد الفرفاره ديالو بدات خدامه بدون سبب. Okay حنا وقفناها. Black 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 black. يكونوا الوان. باش نشوف، لا حيت بان لي هنا black وهنا green، قلت زعما غيكون شي لون جوج الوان اخرين، ولكن ما كنظنش. Inside Man، Inside Man، Inside Man، Inside Man، Inside Man، فيلم ديال braquage. Panic Room، شي مخرج زعما. قاصحة شوية هادي. Horrible Bosses، Collateral ديال في توم كروز. توم كروز ما كاينش شي فيلم اخر. كاين في هذا، كاين في ماغنوليا، كاين ماغنوليا، ولكن ما كنظنش انه كاين شي في هاد ال row اللي فيه ال Color Purple. كاينش Green Book ما فيش، Notebook ما فيش، Book Thief حتى هو شفتو ما فيش، Jungle Book ما فيش. donc ماشي توم كروز. شنو بقى لنا عاوتاني؟ Lateral، Collateral، Saw، جيمي فوكس. جيمي فوكس راه ديوش عليا، حيت دابا تفكرت انا هاد Soul داير فيه جيمي فوكس الصوت، وانا راه هو اللي déjà لقيناه. Taxi Driver، Taxi Driver، اوه Taxi Driver تلقى Collateral. هنا جيمي فوكس كان السائق ديال واحد الطاكسي، هنا روبرت دينيرو سائق ديال طاكسي، و Green Book ماشي سائق ديال طاكسي، ولكن البطل ديال الفيلم غادي يدي واحد المغني من مدينة لمدينة اخرى، هادشي اللي بقيت عاقل. donc هنايا سائق. وهاد Driving Miss Daisy راه ديال اش كيقولوا ليه، مورغان فريمان، حتى هو سائق ديال واحد chauffeur personnel. donc انا غندوز هادي هنا باش تعطينا هي. شوف ملي كنجيبوها صحيحه، ملي كنجيبو ثلاثة كيكون اللون كما قلت في الاول، اللون بالصفر لتحت. كنجيبو Taxi Driver و voilà. هي كملناها باش تعرفوا شوفور كما قلت drivers. Nice. المهم انا غادي كما قلت غادي نلوح ال lien ديال هاد الموقع كامل، نلوحو لتحت. كاينه عندك الا مشيتي الا دخلتي لل site ومشيتي لهنا، مشيتي ل create puzzle، يمكن لك تصاوب انت البازل ديالك الا كانوا عندك شوية واحد المعرفة شوية في الافلام، تقدر تصاوب بازل ديالك بحال هكا. الا صاوبتيها تقدر تصيفطها ليا، ونحاول ندير انا فيديو بحال هذا نلوحو. ما غاديش نكون شايفها من قبل، غادي ندير الفيديو اول مرة ونشوف واش غادي نقدر نصاوبها في المحاولة الاولى. في الاخير بغيت نقول هذه القناة غادي نحط فيها فيديوهات بحال هادو ديال les quiz. كاينين كويزات اخرين حتى هما غنحاول نحطهم مرة مرة نولي ننوع. غادي نحاول نحط فيها مراجعات ديال الافلام ومسلسلات، نقاشات مع الدراري اللي عزيز عليهم السينما. كاين واحد ال serveur كنجمعوا فيه نهار السبت مع 10، كنناقشوا فيه السينما، كنقصروا فيه بحال هاد ال games، بحال هاد ال quiz. الا بغيتي تنضم مرحبا. و المهم هادشي اللي كنظن عندي. اللي بغى يشارك هاد الفيديو مع صحابو اللي عزيز عليهم السينما مرحبا، و تهلاو.